في الفيديو اليوم غادي يكون على كوندنساسيون ميكست ولا كتسبب رياكسيون الدوليك ميكست. خاصنا نعرفوا ان الكوندنساسيون ميكست دائما كيرياجيو ما بين جوج، ما بين الدهيد و سيتون، وهاد الكوندنساسيون توجور كتكون ماجوريتير على وحده اوتو كوندنساسيون. تعرفنا في الفيديو اللي قبل اوتو كوندنساسيون كناخذوا دو موليكول بحال سواء كيكونوا سيتون كناخذوه جوج دو فوا ولا كناخذوا الدهيد دو فوا. دونك لا فيديو اللي كانت قبل نفس الميكانيزم كنمشيو به. كيفاش نعرفوا شكون اتاكي شكون؟ توجور سيتون كي اتاكي الالدهيد. علاش؟ حيت الالدهيد بلو الكتروفيل على سيتون، وباش نوغمونطيو لا سيليكتيفيتي كنستعملوا دي زالدهيد نو انوليزابل. le plus souvent c'est un aldéhyde aromatique واللي كتسمى بلا رياكسيون كليزن شميت. غناخذ واحد ليكزامبل اللي هو زوين، ماني ما غاديش نبقاو نخدموها باير وداكشي، غنخدمو بان اكزامبل. عندي اول حاجه ان سيتون، غناخذ سيتون ندير بحال هكا، انا نخرج واحد اش وهنا نخرج واحد الاتش باش نشرح لكم. وغادي ناخذ واحد هذا المهم لاص هنا كاين الدهيد، هذا ستان كربون اوكي عنده الدهيد. هادشي كنستعملو سواء ميليو بازيك ولا ميليو اسيد، فانا غادي نخدمو غير بميليو بازيك اللي هي ان ا او اش مثلا، وتقدروا تخدمو حتى باسيد مثلا اش بلس، ما حنا كنخدمو دائما كنخدمو بميليو بازيك. فكيعطينا واحد بيتا الدول. هادشي اونشينمون قبل ما ندخلو في الميكانيزم. هاد بيتا الدول كنديرو واحد كروتونيزاسيون. هاد الكروتونيزاسيون توجور كتكون اون بريزونس دان كاتاليزور اللي خصك تخرجو من بعد وكيعطيك واحد موان اش دوزو، يعني كروتونيزاسيون كنحيد منها اش دوزو باش نحافظ على شي فونكسيون. سا في الاخر كيعطيني واحد بيتا السين. دونك كيعطيني واحد البرودوي. قبل ما نبدا في الميكانيزم خاصني نفهم بعدا هاد السيتون شكون الكربون اللي فيه غادي نخدم به. اولا هذا سي لو بلو اسيد. علاش لو بلو اسيد؟ حيت هو لو موان انكومبري. الا جيتي تشوف راه لو موان انكومبري، وهذا سي ان كربون كي بريمير. باغ كونطخ هذا سي ان كربون سكوندير، دونك il est encombré وكيتسمى لو موان اسيد حيت elle est le plus encombré. دونك هو اكثر واحد انكومبري. دونك نو. وإلا كنتو شويه شادين الامور ديال لا رياكتيفيتي دي كربون غتلقاو بان الكربون البريمير، الكربانيوم بريمير هو البلو رياكتيف، صافي هو اللي دائما كيرياجي، هو الاول اللي كانت عندكم في الموليكول. دونك هذا سي ان كربون بريمير غنبدا به هو الاول. لو ميكانيزم اول حاجه كيكون لا بروميير ايتاب هي كونفورماسيون ديال واحد الكربانيوم. لا فورماسيون دان كربانيوم كتكون ان بريزونس ديال دون باز. صافي انا كناخذ السيتون ديالتي اللي هو هذا سي سيتون حيت عنده راديكال من هنا وراديكال من هنا، وهذا الدهيد حيت عنده غير راديكال غير من هنا. باغ كونطخ هنا عنده هيدروجين. دونك كناخذ السيتون ديالتي وقلت كناخذو هنا، صافي الا زدت عليه واحد لا باز واش موان غادي يجي عندي واحد موان اش دوزو. علاش؟ حيت هادي غادي اتاكي هادي، وهاد الالكترون غادي يرجع عند هذا وغادي يولي عندي داكشي بحال هكا ان كربون اللي عنده هنا موان، دونك يشارجي نيجاتيفمون. لا دوزيام ايتاب وهي كتسمى بواحد لاديسيون نيكليوفيل على sur le carbone sur le carbonyle carbonyle يعني fonction de ce carbonyle. Le deuxième molécule bien sûr. Le deuxième انا دو فين هي لا دوزيام موليكول ديالتي اللي هي هذه دونك الالدهيد. شكون هو لو سيت هنا الموان الكترونيغاتيف اللي غادي نولي نسميه ان الكتروفيل هو هذا. صافي دير لاطاك غيكون هنا. انا ناخذ هاد الكربانيوم اللي فورميت، هذا سي هيدروجين، ناخذ هاد الهيدروجين يا ربي، ناخذ هاد الكربانيوم اللي فورميت وغادي نزيد عليه الالدهيد اللي عندي
وشنو غتدير؟ هذا غادي يدير لاطاك على هنا، صافي دير الكربون يولي عنده 5 وغادي يطلق واحد ليزون غادي تمشي عند او وغادي يولي شارجي نيجاتيفمون. ملي غادي يولي شارجي نيجاتيفمون غادي تكون عندي واحد ليطا دو ترانزيسيون، صافي دير البرودوي ديالتي ني با ستابل. هادشي راكم عارفينو. جو بونس ما تقدنيش لاسباس فين نكتب، ما تقدنيش لاسباس، غادي نهبط لهنا. دونك عندي هذه لا موليكول ديالتي الاولى غنحطها. لا هنا قلنا راه ولات شارجيني. هذه غادي تطلع ياك، هي هذه طلعت وعندها ديجا واحد الهيدروجين انا نجيبو هنا. وعاد هاد الكربون لاصق فيه هذا، لاصق فيه او، لاصق فيه واحد الكربون، هاد الكربون لاصقه فيه او، وهذا لا هذا اللي لاصق فيه بحال هكا. الكربون الاول الثاني الاول الثاني صافي. هذه سي اون ايتا دو ترانزيسيون وخاصني نعاود ستابيليزيها. هنا لا لاحظتوا كتعني موا اش دوزون، صافي غير موا اش دوزون غادي نعاود نرجع نستعملها. كيفاش نعاود نرجع نستعملها؟ غادي نزيد موا، نزيد اش دوزون وهاد الاش غادي تاخد هنا وغادي تجيني موا واش موا. غادي نحيد هاد الاش تاخد وغادي نرجع لا باز ديالتي وغادي تولي عندي بحال هكا. او اش دونك هاد الاش خداتها هادي، هاد الاش دوز خدات اش وصافي. وانا ستابيليزيت الكومبوزي ديالتي. انا راه بيان سور كاينه واحد جوج ديال لي هيدروجين وانا ساليت لا دوزيام مرحله ديالتي، وهذا كيتسمى لو بيتا الدول. علاش بيتا الدول؟ الفونكسيون ديالتي هي هذه ياك، وها بيتا دي ها الفا ها بيتا ودي بيتا الدول. ومن بعد كتولي عندي راني نسيت هنا ما نقلتش هذه، دونك نتوما ركزوا معايا شويه حيت ما يمكن نبقى نقل ونتاكد. دونك هذه كتكون عندي هي الفونكسيون ديالتي، وهذا ها الفا اول كربون موراها كيتسمى الفا، من بعد بيتا، وهاد بيتا لاصق فيها او اش، دونك هذا الكول كيتسمى ان بيتا الدون. دونك هذا واحد هيدروجين تقدروا تكتبوا ولا ما تكتبوش بحال بحال. المهم هنا كاين كربون وهنا كربون وهنا كربون، واول كربون مور الفونكسيون كيتبعوا الكربون الثاني اللي هو بيتا، وهذاك بيتا خاص ضروري يكون لاصق فيه واحد لا فونكسيون ديال الكول وكيتسمى هذا الكومبوزي بيتا الدون. ابخي كناخذوا هذا الكومبوزي وكنديروا واحد كروتونيزاسيون. الكروتونيزاسيون هي واحد ديزيدراتاسيون ديال لاج دوزو. بيان سور الديزيدراتاسيون هي لاج دوزو و c'est une réaction de déshydratation. donc ثالث حاجه كندير لا كروتونيزاسيون. ملي كندير الكروتونيزاسيون اول حاجه كناخذ قلنا اون بريزونس دان كاتاليزور، تناخذ الموليكول ديالتي المهم انا كربون باش نختصروا الوقت يجي فيديو طول. كندير عليه اون بريزونس دان كاتاليزور وهي كونديسيون وحيده. هذا الكاتاليزور هذا شكون غادي ياخذو؟ بيان سور غادي تاخذوا الفونكسيون او اش ياك. هاد الاو اش دايره بحال هكا. دونك هاد دوبلي كدير لاطاك على هاد الاش وكيولي عندي واحد عرفتي هادي كامله غادي نرمز لها بار باش ما تعذبنيش. غتولي او بلس اش اش. وانا درت عندي واحد سي اش 2 لاصق فيها سي او، وهنا لاصق فيها ليتيل. من بعد خاصنا نرجع الكاتاليزور ديالتي ونخرج الماء. شكون هو اللي غادي شكون هو الهيدروجين اللي غادي نخرج؟ بيان سور كيكون الهيدروجين اللي الفا اللي حتى هذا ما كنقص تنخرج الهيدروجين اللي مور هادي. دونك الا خرجت واحد الهيدروجين هنا حيدته، هذيك الدوبله كتهبط عند هذا وهذا كيطلق هذا.
هنا غادي نوريكم، غنخرج واحد الهيدروجين هنا الكاتاليزور، خاصنا نرجع بلوس، دونك خاصنا نبوفغي من الالكترون. دونك هذا واحد الكومبوزيت تري ستابل كيدير ديبار فاسيلمون وكيخرج بحال هكا، وكتولي عندي موا اش بلس اللي هو الكاتاليزور رجعت وتمت العمليه بنجاح وكتخرج الماء، وتولي عندي هذا راديكال قلنا هو واحد سي اش دوبل ليزون سي اش بقات وحده، وهذه ديجا عندها 1 2 3 4 دونك هي صحيحه، وهذه بقات عندها اش دونك هذه لاصق فيها سي وهذه لاصق فيها او وهذه لاصق فيها واحد سي اش 2 سي اش 3، وهذه كتسمى اديسيون 1 2 3 4 1 4 دونك كتسمى 1 4 وهي صحيحه. دونك هذا ما كان، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا بزاف من الفيديو.